يومكم سعيد. سنحاول في هذه الوصفة مساعدة هؤلاء الذين يعانون تراكم المخاط في الجهاز التنفسي، والذين يعانون السعال نتيجة آثار التدخين أو نتيجة حساسية موسمية أو غير موسمية، أو ربما أصيبوا بنزلة من البرد والكحة فتراكم المخاط حتى أنهم لا يستطيعون تحمل ضيق التنفس وألم الصدر الناتج من هذا المخاط داخل الرئة. وسنستخدم أحد الوصفات السهلة التحضير، جيدة بل ممتازة التأثير، والتي تعتمد في عملها على ميكانيكية تحضير أدوية الكحة وكيفية عملها، وسنرى كالآتي. وأول ركن من أركان هذه الوصفة هو الإكسبكتورانت أو طارد البلغم، والذي يعتمد على زيادة حجم الإفرازات، بمعنى زيادة كمية المياه داخل الإفرازات، وبالتالي زيادة حجمها وقلة لزوجها. أما ثاني ركن في هذه الوصفة وهو الميوكوليتيك أو مذيب البلغم، والذي يعمل على تقليل قدرة التصاق المواد المخاطية المفرزة بأنسجة الرئة، كما أنه يعمل على تكسير أحجامها الكبيرة وأيضا تقليل لزوجتها، وبالتالي يسهل التخلص منها. أما ثالث ركن من أركان هذه الوصفة وهو الميوكوكايناتيك، والذي يعتمد على زيادة حركة التخلص من المخاط عن طريق ميكانيكية الكحة، وأيضا عن طريق حركة الأهداب للتخلص من أكبر كمية من المخاط لتخرج خارج الممرات الهوائية. أما المكون الرابع فهو الميوكو ريجوليتور أو منظم إفراز المخاط، والذي يعمل على تقليل كمية المخاط المفرزة بتصارع أثناء الالتهاب، وبالتالي يقلل من كمية البروتين داخل المخاط، كما أنه يثبط عملية الإفراز نفسها، وبالتالي يسهل على الرئة التخلص من الإفرازات الموجودة أصلا وسبق إفرازها. وبالتالي السينرجيزم ما بين الأربع طرق للتخلص من المخاط في هذه الوصفة ستعمل جميعا على التخلص منه والتخلص من الكحة وما يسببه المخاط من ضيق في التنفس، وسيجعلك تستنشق هواء نظيفا وتكون في حالة راحة أثناء التنفس. زي ما احنا شايفين، أول حاجة هنتعامل معاها هو ورق الجوافة. وورق الجوافة يجب أن يكون نظيفا خاليا من العيوب. زي ما احنا هنشوف دلوقتي، زي ما احنا شايفين الورقة ديت ما نستخدمهاش خالص لأنها قد تسبب مشاكل أخرى. ورق الجوافة يتميز بوجود مادة الجويفينازين الذي لها أثر طارد للبلغم أو النخامة في الشعب الهوائية أثناء التهاب الجهاز التنفسي الحاد، فهي رائعة لعلاج السعال وضيق التنفس، وده عن طريق انها بتزود حجم وتقلل لزوجة الافرازات في القصبة والشعب الهوائية. هيتيح لحركة الاهداب انها تحمل الافرازات نحو البلعوم. طبعا اهم حاجة ان ورق الجوافة لا يستخدم اثناء الحمل، لانه زي ما بيدوب الميوكس او بيدوب المخاط اللي موجود في الرئة، كمان بيدوب المخاط الموجود في عنق الرحم ويسهل الولادة. وبعد تجهيزه بالطريقة دي كده بيكون جاهز للاستخدام في الوصفة. أما ثاني مكون وهو الليمون الجاف أو ما يطلق عليه اللومي. وطبعا الليمون الجاف يحتوي الكثير من المضادات الأكسدة، كما أنه يحسن جودة الوصفة ويمنع الآثار الجانبية المترتبة على استخدام الوصفة لفترة طويلة.
حيث يمنع تكون الحصوات الكلى لأن له أثر طيب كمان على الجهاز التنفسي. أنا باخد بس حبايتين من اللومي زي ما احنا شايفين في كل كوب بستخدمه في هذه الوصفة، وبجهزه بهذه الطريقة. الليمون الجاف يمكن أيضا استخدام الليمون العادي، ولكن الليمون الجاف له أثر طبي جيد جدا ورائع. وده هنشوف كده احنا كده بنجهزه بنكسره اكتر بطريقه معينه عشان نقدر نستخلص اكبر كميه ممكنه من المواد الفعاله. زي ما قلت قبل كده ان الليمون الجاف له اثر طيب على الجهاز التنفسي كما انه يحفز المناعه. اما ثالث مكون وهو ورق الكافور، وهو يتميز بانه مطهر وطارد للبلغم وفاتح وموسع للشعب، يفتح السدد الرئوي، يحسن ضيق التنفس، كما أن له أثر مسكن للآلام الناتجة عن كثرة السعال. زي ما احنا شايفين هي دي الكمية اللي أنا بستخدمها فقط في عمل كوب من هذه الوصفة. ومن لا يعلم عن الكافور، فالكافور كمان يمكن استخدام أبخرته بالاستنشاق لفتح سدد الرئة. أما المكون الرابع في هذه الوصفة فهو حبة البركة أو الحبة السوداء. طبعا كلنا عارفين فوائدها الكتيرة، ولكن من الفوائد الرائعة أنها تساعد على علاج أزمة الجهاز التنفسي وضيق التنفس، وتحسن المناعة لعدوى الجهاز التنفسي، وتقلل من إفرازات المخاطية في الجهاز التنفسي. وأنا مش هاخد منها أكتر من الكمية اللي احنا شايفينها أمامنا دلوقتي. أما المكون الخامس والأخير في هذه الوصفة وهو النعناع الفلفلي، ومهم جدا ان احنا ما نستخدمش النعناع البلدي لأن كفاءته أقل من ما يسمى بالنعناع الفلفلي بيبرمنت، موسع للشعب بشكل ملحوظ، كما أنه يسكن الألم الناتج من السعال وضيق التنفس، كما أن له آثار أيضا مطهرة ستساعد جيدا في التخلص من المخاط والكحة أثناء استخدام هذه الوصفة. وبكده نكون قدرنا نحصل على التركيبة كاملة من الخمس أعشاب. هبتدي أضيف المية وأعمل لها عملية نقع ثم غلي، وعند مجرد الغليان أبتدي أستخدم المستخلص بعد تصفيته من الشوائب والعوالق زي ما هنشوف دلوقتي. طبعا هنا هبتدي أعمل عملية التصفية، وزي ما احنا شايفين هنشوف رائع جدا هذا المخلوط في التخلص فعلا إذا استخدمته مرتين يوميا لمدة أسبوع أو 10 أيام. بتخلص من البلغم والمخاط في حالات البرد أو في حالات إيقاف التدخين، فهو رائع جدا جدا، وأتمنى لكم الصحة والعافية. ونبشر هؤلاء الذين سيمتنعون عن التدخين بعد سماع هذه الوصفة أنك ستجد أشياء جميلة، وأنك ستتخلص من آثار التدخين بسرعة إذا اتبعت استخدام هذه الوصفة يوميا. كما أنك أيضا يجب أن تمتنع تماما عن التدخين حتى يحدث لك ما ستسمعه الآن. فبعد أن تترك آخر سيجارة ب20 دقيقة فقط يعود ضغط الدم لوضعه الطبيعي، وبعد 8 ساعات يتراجع معدل أول أكسيد الكربون في الدم. أما بعد 24 ساعة فيقل معدل خطورة الإصابة بأمراض القلب. وأما بعد يومين فقط تستطيع أن تستمتع بحستي الشم والتذوق، ويصبح للأكل متعته التي فقدتها، حتى أنك تستطيع الاستمتاع برائحة الطبيعة. أما بعد أسبوعين فتتحسن حالة الرئة وتستطيع تنفس كمية أكبر من الهواء. أما بعد 2 إلى 3 تكون الرئة قد نظفت نفسها من آثار التدخين، وينتج عن هذا كثيرا من السعال وكميات من المخاط، وسنساعدك لتتخلص منها.
أتمنى لكم الصحة ودوام الصحة، وأراكم قريب.